السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف ما جيتكم اليوم نعرفكم على رانا رايحين نبداو نشكلوا عجينة السكر. جيت نعرفكم اليوم على الادوات عجينة السكر. عندنا هادو اللي هما اقلام غادي نخدموا بهم في عجينة السكر. عندنا هذه المكون الاساسي للوصفة اللي رايح يكون هو اللي راح نشكلوا به. عندنا هادو ليمول تاع السيليكون. هذا اللي راهو دوكا راه يتمشى بزاف نديروه صحاب البيام صحاب الباك، ربي ينجحهم ان شاء الله قبعة التخرج. وعندنا هذه الورده، عندنا هذا طربوش تاع الختان تاع لي بيبي، عندنا هادو تاني تاع لي بيبي، وعندنا هذه الورود اللي راهي طوندونس، هذه الورده بزاف شابه اليوم. وعندنا تاني هذه اللي هو المكون النشاء باش نخدموا به عجينه السكر باش ما توليش تلصقنا في يدنا. وعندنا هذا اللي هو ناكري، يعني اللي رانا رايحين نلونوا به بهذا لي بانسو هادو. المهم هادو هما الاقلام اللي رانا رايحين نخدموا بهم اليوم. نبداو اليوم ديسيديت نبدا بهذا المول بيسك راه يتمشى بزاف. هذا غادي دوكا نخدمو معكم ونشكلوه ان شاء الله. بسم الله نبداو. راني رايحه نبدا هذا المول، هادو نفدوهم دوكا نوخروهم من قدامنا باش نقدر نخدمو. ديسيديت نخدم باللون الاسود اللي هو نواغ، اللي هو هذا. ديسيديت نخدم بهذا اللون باسكو يجي بزاف شباب بها. رانا رايحين نفتحو. بالنسبه للسعر تاع هذه العلبه شريتها 15000، يعني 15000 نديرو كميه. ما نديروش كميه بزاف، نديرو بشويه. نجيبو هذه مايزينا كما هو فهمتكم اللي هي نشاء. غادي نحكمو هذه ندو منها ماشي بزاف غير شويه، بعد ما نطروها في يدينا من بعد تولي تتلاصق كما راكم تشوفوا. نديرو مايزينا. انا راني رايحه ديسيديت نخدم بهذا. صبروا دقيقه. نديرو كريه صغيره نديروها هنا، لازم الاطراف كامل نفوتو عليهم ما نخلو ولا حتى اسباس، نقصو دوك الزوائد نعرفوها زايده. صبروا هي تقدروا تسيبوها تلاصق ديروها في النشاء. بالنسبه للبانس انا اللي نسيتو، من تشرو هذاك البانس واحد البانس كيما هذا ما يجي شويه غليظ على هذا، تحكموه تنحو بهذه المايزينا. ما انا نسيت ما شريتهاش. نحو هذه القبعه نتحصلوا على هذا الشكل ثاني. هذا هو الشكل تاعها النهائي. غادي نزيدو ثاني نخدمو كميه كبيره. مي انا ديسيديت نكبر القبعه، غادي نخدم بهذه الكبيره. جاتني صغيره بزاف. نحطوها نبقاو نمشو فيها. هي ما راهيش حاجه صعيبه، حاجه سهله بزاف. كيف ما فهمتكم الزوائد لازم نحوهم ونخدموا لا فورم هكا تتبعوها. كنحوها واش الشكل النهائي اللي تحصلنا عليه. بعدها نحكموا نديرو
ناكري هنا في هادو تاع القبعات. غادي نزيد نخدم معكم واحده اخرى كيف ما فهمتكم. نجيبو هذه عجينه السكر نطاجوها مليح بين يدينا باش تعطينا هذاك الملمس، ما تجيناش يا بي وغاد توسخوا يديكم. على كل حال كيف ما نجيبو كميه غير صغيره ابليكوها على هذه القبعه. نحو كيف ما فهمتكم، من بعد نحو الكميه المتبقيه بكل سهوله، ماهيش صعيبه ماهيش حاجه. من بعد نحوها هي الشكل اللي تحصلنا عليه. دوكا غادي نخدم معكم هذا الشكل. نجيبو كميه ولازم تضغطوا عليها مليح. علاش؟ باش تعطينا هذاك الشكل اللي يجي منقوش فيها. لازم دوكا ما تضغطوش عليها، ما غاديش تعطيكم هذاك لافورم اللي تكون فيها. ايوا تحصلنا على هذا الشكل. دوكا غادي نخدم هذا الشكل اللي جاي على شكل ورقه. مي غادي نخدمو باللون الابيض كيف ما راكم تشوفوا. نديرو شويه نشاء باش تحكم روحها. من بعد نابليكوها في هذه الورقه. نديرو شويه مايزينا نضغطو عليها مليح كيف ما راكم تشوفوا. بعد نحو باش الشكل اللي تحصلنا عليه. نزيد وحده بالابيض. مي لازم نضغطو عليها. هذيك ما رانيش ضغطت عليها، ما ضغطتش عليها مليح، على هذيك ما عطاتنيش هذيك لافورم كيف ما راني نحوس عليها. دوك هذه ان شاء الله غادي نضغط عليها. نديرو شويه مايزينا باش ما توليش تلصقنا في اليد. بعدها غادي نضغطو مليح. ها هو الشكل تحصلنا عليه، راهو واضح في الصوره ياك. دوكا غادي نزيد هذه تاع كود الكتبه نديروها بالابيض ثاني. هنا بعد ما كملت هذه هي النتيجه اللي تحصلت عليها. هادو هما لي موتيف اللي صنعتهم. يعني هذه بكود صنعتها بالابيض، ودرت هذه كود ثاني بالاسود، وزدت درت هذه الورقه، وهذه القبعه اللي راهي معروفه مكاش اللي ما يعرفهاش. ديروها لصحاب البيام الباك، ربي ينجحهم ان شاء الله. وبعدها بعد ما ينشفوا دوكا غادي نعاود نديرلكم فيديو كيفاش نزينوهم بهذا الناكري ونعمروهم في هادو العلب اللي كنت صنعتهم البارح معكم كيفاش نديروا لهم. وهذه العلبه باش نسوقوهم وكيفاش نبيعوهم وكيفاش ندوهم للمحلات واش نقولوا لهم. دوكا ما عليكم غير تستناوني في الفيديو الجاي كيفاش نزينوهم بالناكري وكيفاش نديروهم في العلب وشحال نديروا الكميه في العلب. دوكا نقول لكم ما عليكم ديروا لي غير اشتراك ولايك، ونتلاقاو فيديو الجاي ان شاء الله.